بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله هنستكمل مجموعة من حلول مسائل، بس هنطبق على الاستراكشر ستيل باستعمال اليلد سترينث، ونقدر نحسب الزد اكس ونحسب الام نومينال، وبعد كده عشان نقدر نستعمله في حساب دبليو نومينال. بالنسبة للمحاضرات الصوتية اللي بتتناول الموضوع ده كبداية، كانت السيفل 120/8 فيديو و9، واخر فيديوهين اللي هم 32 على 33 اللي هم بيتكلموا على الابر باوند واللور باوند والفرق بين الاثنين. ان شاء الله نبدأ مع مثال، بس الاول بنستعرض قيم الاف فيلد. لما بيقول لي STMA 992 من 50 ل 65، بس البداية بتاعته 50 كيلو باوند بير سكوير انش، ودي الاشكال اللي موجودة في الجدول. المثال الاولاني بيقول لك using the given section of ASTMA 992 and the plastic theory determine the value of B nominal and W nominal as indicated. يعني في بعض مسائل، هي مجموعة مسائل بعضها بيبقى فيها concentrated load، فيبقى عايز بيسميه بي نومينال، عايز الفاليو بتاعته بدلالة الام نومينال، وحاجات ومسائل اخرى بتكون uniformly distributed load فعايز الدبليو نومينال. هذا المثال من ماكورميك شابتر 8. عندنا كاميرا fixed from both sides من A و B، واللود بتاعها معمول عند السي. القطاع بتاعها W24/26. اداني القطاع ليه؟ عشان اخش في الجدول واحسب الزد اكس، وبعدين اروح ضاربها في الفيلد، يبقى اصبح عندي قيمه الام نومينال اللي هي بتساوي ام بلاستيك. عندي لود هنا 20 فوت من السبورت الشمال و12 فوت من السبورت اليمين. فاول خطوه هو مديني ايه؟ STMA 992 اللي هو الفيلد بتساوي 50 KSI. بروح على الجدول بتاع الاي اي اس سي اللي هو التيبل 1 عشان اقدر اعرف منه الدايمنشنز، وفي الجزء الثاني من هذا الجدول بيديني الاس اكس والزد اكس. المهم بالنسبه لي هو الاس اكس. يبقى ده الدبليو شيب اللي هو دبليو 24 في 62 زي ما هو ادانا في المساله، عايز دبليو 24 في 62. جبنا الفلانج والاوفرول هايت. العرض الفلانج 704، السماكه بتاع الفلانج 0.590، و43% سماكه الويب، والاوفرول 23.7. دول مش هيخدمونا دلوقتي في هذه المساله الا على شكل الاي بيم. الجزء الثاني من الجدول هيدينا الاس اكس والزد اكس زي ما حضراتكم تشوفوا. الجزء الثاني من الجدول اللي هو بيجي عند اكس اكس بيديني الاي والاس والار والزد، وبيدينا الكومباكت سيكشن كرايتيريا اللي هي البي فلانج على التي فلانج بالدالي الجاهزه، والاتش على التي ويب عشان اذا حابب تجيب زي ما تطرقنا اللوكال لاترال لوكال باكلينج وفلانج اللوكال باكلينج واللاترال تورشنال باكلينج في حاله الويب. فاحنا عندنا دلوقتي الزد اكس 153. لو ضربنا الزد اكس في الفيلد ده بالانش مكعب، وده 50 كيلو باوند بير سكوير انش. كلمه كي يعني كيلو، فلو سيبنا الكي هنقول 50 في 153 هدينا بالباوند انش. احنا عايزين بالفوت باوند ومضروبه في الكي يعني كيبس، يبقى بنرجع بنقسم على 12 باعتبار ان الفوت بيساوي 12 انش. يبقى عندنا 50 في 153 تقسيمه ال 12 يديني 637.5 كيلو فوت كيبس، كيلو باوند ملتبلاي باي فوت. بخش على السيستم بتاعنا بحله ان شاء الله بالطريقتين. الطريقه الاولانيه اللي هو اللور باوند ثيوري اللي هي طريقه الاستاتيك او statistical ميثود. statistical ميثود بشوف عدد الاندترمنسي واحوله الى
نون ستيبل سيستم. عندي هنا 3 رياكشن، و3 زائد 3 6 ناقص دول الانديترمنسي. هنحسبهم ازاي؟ عندي 3 رياكشنز هوريزونتال فيرتيكال ومومنت، والسبورت الثانيه فيه 3 رياكشن. عدد الانديترمنسي بيساوي 3 زائد 3 ناقص 3 يديني 3 كيس اوف انديترمنسي. عشان نحوله الى statically determinate بنحتاج ان احنا نعمل مجموعه من الهنجز بتساوي 6 ناقص 3 اللي هم الثلاثه دول. واحده هنج هنحطها هنا، واحده هنج هنحطها هنا، واحده هنج من المفضل ان انت تحطها عند اللود. تمام. لكن انا محتاج ان انا ارجع هذا السيستم الى الاستاتيكالي ديترمينت بتاعه عشان اقدر احسب منه الام بوزيتيف. فايده الام بوزيتيف ان انا لما بجيب الام بوزيتيف وبحطها مع الام بلاستيك في النيجاتيف واشوف الدايجرام، بدور على القيمه اقصى قيمه بوزيتيف ام بوزيتيف، عشان عند الهنج دي في ام بوزيتيف ام بلاستيك بوزيتيف، فبقول ان اعلى قيمه بحطها عند الام بلاستيك على اساس ان الانهيار بيحصل الكولابس عند اعلى قيمه للبندنج مومنت. يبقى لما برجعه تاني statically determinate system بهنج ورولر، وعندي البي نومينال عند السي على بعد 20 من هنا و12، بحسب الرياكشنات وبحسب المومنت عند السي. يبقى هنا البي سي الرياكشن اللي على الشمال بيساوي بي سي في 12 على ال 32، والرياكشن اللي على اليمين بيساوي البي في ال 20 مقسومه على 32. يبقى لو حابب احسب المومنت عند النقطه سي بتساوي ايه؟ بتساوي الرياكشن مضروب في المسافه اللي هي 20، يعني 12 في 20 على 32 يديني 240 بي على 32. ده كل ده المومنت بدلاله البي نومينال. هنكتب هنا كلمه نومينال. الخطوه الجايه بنقول هنا ام بلاستيك عندي كان 2 فيكسد، فعندي هنا ام بلاستيك من على الشمال وام بلاستيك من على اليمين، وبعلق البندنج مومنت دايجرام. ابتدي ادور، عندي مفروض المنطقه دي منطقه البوزيتيف فيها ام بلاستيك. ايه اعلى قيمه في هذا المثلث المتهشر؟ اعلى قيمه هي الموجوده تحت اللود، وبالتالي المومنت اللي انا حاسبه اقدر اعتبره ان هو اقصى فاليو واديله قيمه الام بي زائد الام بي. يبقى ده الام بوزيتيف فاليو، لانه انا بنشعل البارابولا من الام بي والام بي وننزل بالاثنين. انا الفراغ المتبقي بعمل له اساينمنت للام بي البوزيتيف، وبالتالي 2 ام بي يساوي المومنت اللي لسه حاسبينه اللي هو 240 على 32. يبقى البي نومينال بيساوي 32 ضرب الاثنين تقسيمه ال 240. بستدعي ان ام بلاستيك اللي هي ام نومينال من باستعمال الدايجرام هي 637 ونص. يبقى 637 ونص في 64 تقسيم ال 240 يديني الام نومينال 170 كيلو باوند، اللي هي القيمه بتاعت النومينال لود. طيب عايز احل بطريقه ثانيه اللي هي الابر باوند ثيري. ابر باوند ثيري ان انا بعمل ميكانيزم بشوف المكان اللي المفروض يحصل فيه البلاستيك هنج ايه، وبعتبر انه الديفليكشن عنده بيساوي دلتا، وبجيب الزاويه من على الشمال والزاويه من على اليمين، ولو في مومنت زي الحاله بتاعتنا في النيجاتيف طبعا القيمه الفاليو هنا ام بي وام بي هم اعلى قيم ممكن الهنج البلاستيك هنج تشيلهم. ده الميكانيزم زي ما حضرتك شايفين، وده قيمه الهنج هنا تحت اللود عامله زاويه ثيتا على الشمال وزاويه ثيتا 1 على اليمين. زاويه ثيتا 1 لو نزلنا هنا الديفليكشن دلتا هيبقى التان بتاعتها بتساوي دلتا على 20 اللي هي بتساوي الثيتا نفسها، والثيتا 1 بتساوي التان بتاعها اللي هو دلتا على 12.
عندنا هنا الام بلاستيك في اليمين عنده زاويتين ثيتا، هذا ثيتا 2، والام بلاستيك على الشمال عنده زاويه ثيتا، والام بلاستيك على اليمين عنده زاويه ثيتا 1. بنساوي الاكسترنال ورك بالانترنال ورك. الاكسترنال ورك جاي نتيجه اللود، فهو عباره عن بي نومينال في الدلتا. اما الانترنال اللي هو ام بلاستيك في ثيتا زائد ام بلاستيك في ثيتا 1 زائد ام بلاستيك في مجموع الاثنين اللي هو بتاع البوزيتيف في ثيتا 1 زائد ثيتا 2. عندنا ثيتا 1 زائد ثيتا 2 بجمع دول، دلتا على 20 زائد دلتا على 12 يبقى 32 دلتا على 240. بعمل اختصار بقول ان بي نومينال في دلتا بيساوي ام بي. عندنا هنا ثيتا زائد ثيتا ب 2 ثيتا، وعندنا ثيتا 1 زائد ثيتا 1 ب 2 ثيتا 1، يبقى عندي 2 ام بي ثيتا زائد ثيتا 1. الثيتا زائد ثيتا 1 230 على 32 على 240 في الدلتا، يبقى عندي هنا بالاختصار الدلتا مع الدلتا يديني 64 على 240 ضرب الام بي، يعني 8 على 30 ام بي. وبما ان ام بي بتساوي 637.5 يبقى اصبح البي نومينال يساوي 170 كيبس. سيم ريزلت زي النتيجة اللي فاتت، كيلو باوند. نستكمل إن شاء الله مع مثال آخر. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.